دوريتوز وبيضتين. دوريتوز وبيض. توست وبيضتين. سيتوس وبعض. شوية حليب. شوية حليب. بدق انكسروا كثير منيح، بنحطه هيك على جنب. بنحطه على جنب. وبنجيب صدر الدجاج اللي عنا وبدنا نقطع. جيب صدر الدجاج اللي عندنا. ملح، فلفل ابيض، هيل وتوم وبابريكا. ملح، فلفل ابيض، بهارات. بهذا الشكل. ونبلش. هذا الشكل مثل ما انت شايف. زبدية بدي احط فيها شوية طحين. بدية طحين جاهزة. طول جوات الطحين بدنا جي ونغرقها كثير منيح. نحطهم جوات كيس الدوريتوز اللي عندنا. السيتوس اللي عندنا بالصحن. خليني نكملهم. صاروا جاهزين، بس انا بفضل احطهم شي 10 دقايق بالفريزر. قطعة الدجاج اللي عندنا وبنحطها بهذا الشكل. بنبلش ننزلهم. بعدين بنقلب. رجل الجاليات وبرجع لكم. نحملهم هيك وبنحط. نحطهم هون وما نحطهم فرن، بتعرفوا بده يلزق ويضيق الخلق عليه. بسم الله يا كريم. ومن هيك صاروا جاهزين، انا حابب اضيف عليهم شوية تشغل ضوء على فراق، كل واحد زعلان مني وبنقول له روح وما ترجع. حباية موز. حباية موز. افوكادو. افوكادو. شوية شوفان، مو مشان شي، مشان صحتك. شوية شوفان، مو مشان شي، مشان صحتك. حبة بيضة. حبة بيضة. فول سوداني صنع منزليا. سوداني صنع منزليا. رشة ملح. رشة ملح. شوية فانيلا. شوية فانيليا. عسل، الله يجعل ايامنا كلها عسل. شوية عسل يا عسل. ونحط الحليب. حليب. نخلطهم كتير منيح. وبنخلطهم كتير منيح. بسم الله ما شاء الله، مشروب كله بروتينات. بسم الله ما شاء الله، مشروب كله بروتينات. هلا بنشربها من هون وبنروح بنحمل حديد. هلا بنشربها من هون وبنروح بنلعب حديد. بسم الله يا كريم. بسم الله يا كريم. ابو الموس. عصير يعطيك طاقة وبنفس الوقت يضعف. عصير يعطيك طاقة وبنفس الوقت يعملك سمباتيك. بالبداية تفاح أخضر. تفاح أخضر. ليمون أخضر. ليمون أخضر. زنجبيل. زنجبيل. وسبيناخ. الجرجير. وعسل. أو شنو هاي؟ شنو هاي؟ والمشتركين اللي عندي. وثلج. والثلج. شوية مي. شوية مي. وخلطة سريعة. وخلطة سريعة. بس نصفي. هلا بنصفيه. نصفيه، واهم شيء هذا ينزل هنا، لان هذا الفيتامين كله هون، لانه كله فيتامين D ما طلع عندي. راح اضيف عصير البرتقال لان شوي ناقصه حلا. نضيف عصير برتقال. ونضيف العصير هنا. من اطيب العصاير جربتها. اطيب عصير جربناه. صحي ومفيد يخبل. صحي ومفيد ويخبل. الف الحمد لله والشكر. الف الحمد لله والشكر.